ألف أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء را بل ادارك علمهم في الآخرة تا تبت يدا أبي لهب وتب ثا ثم كلا سوف تعلمون جيم جزاء وفاقا حا حتى زرتم المقابر خا خلق الإنسان من علق دال داود منا فضلا ذال ذلك اليوم الحق را رفع سمكها فسواها زا زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا سين سبحان ربك